ماشي اي واحد كيصيفط لك رسالة في الفيسبوك راه باغي لك الخير. بزاف ديال الناس مراض كيبقاو يقلبوا على العلاجات في الجروبات، ولكن ما تيعرفوش باللي كاينين اللي كيتسناوك، ماشي باش يعاونوهم ولكن باش يستغلوهم. كلمة خاطئة ولا صورة الخاص ممكن تفتح عليك باب ماشي ساهل تسدو. دير بالك، راه ماشي كل يد ممدودة كتسناك فيها الرحمة. بقاو معنا. السلام عليكم، أنا اسمي عز الدين من نواحي مدينة العرائش. كنت مريض، ما عرفتش واش سحر واش عين، المهم تنحس براسي مهلوك في صحتي، ديما الخمول ديما العيا، يعني هادو هما أعراض السحر والعين. كانت في عمري ديك الساعة 18 عام تقريبا. ما لقيت حتى شي واحد اللي ينصحني ولا حتى شي واحد اللي يوجهني. قصدت الفيسبوك، دخلت المجموعات ديال الفيسبوك، يعني المجموعات الروحانية، مجموعات العلاج الروحاني، هاد النوع ديال المجموعات. درت واحد المنشور باللي انا راه شنو تنحس ولا شنو تنحس، والغلط الكبير اللي درت هو ان مع داك المنشور درت صورة ديال الكف ديال يدي. ما علينا، بعد واحد نص ساعة ساعة وصلتني واحد الرسالة عند واحد الشخص عادي، تيبان بالعكس تيبان إنسان واعي، تيبان إنسان فهمتي لاباس عليه، داير الصورة ديال ال profil ديالو، السيارة ديالو وداكشي. ما علينا، بدا تيهضر معايا، قال لي عاود لي داكشي شنو عندك، انا غادي نعاونك وانا غادي ندير لك وانا غادي نفعل. قال لي ارسل لي الاسم ديالك والاسم ديال امك وشي صور ديالك، صور عاديين، صور عاديين الوجه وصور ديال الكتف. صيفط له الصور، صيفط له الاسم. بعد واحد ربع ساعة ولا نص ساعة جاوبني، قال لي صافي العلاج ديالك عندي، هادي فين تتسكن، قولي l'adresse ديالك ولا جي عندي اللي بغيتي. ولكن انا حسيت به هو باغي يجي لعندي في اسرع وقت. شي ما كاين شي واحد يقول لك انا غادي نعالجك وانا غنجي عندك، الا ولا كنتي ولدو ولا. المهم خصيت انا وياه واحد القنت قريب لينا، جا عندي بكات جا عندي بكات. سلام عليه، يعني شخص هادي ما تشكش فيه والو، هاز التسابيح، داير خاتم، جوج ديال الخواتم روحانيين، الخواتم ديالو. قال لي طلع، طلعت معاه. قال لي تمشي معايا للدار تما تنعالج، عندي المركز تما غادي نعالج. طلعت مشيت معاه، بقينا غاديين، يعني بعدنا على المدينة وعلى الديور، يعني باش غيدخل المدينة ويدخل تما. بدا تيدخلني شوية ديال الوسواس، شوية ديال الشك، ما تيدوز شي مكالمات وعندهم شي هضرة شي ألغاز، ما فهمتش شنو تيرصي. المهم مشيت معاه تا وصلنا لواحد الخلا، وصلنا لواحد الخلا، وقف، دازت واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، جات كتكات واحدة أخرى، جات كتكات واحدة أخرى، وقفو مشى عندهم، بقاو تيهضرو، بقاو تيهضرو واحد شوية، هو يهبط واحد فيهم، داك وقيلا هو الفقيه ديالهم اللي تيخدم لهم هاد الأعمال. هما داوني باش يجبدو ليا الكنز، يتلقى دوك المواصفات اللي بغاو هو. فاش كشف. ديك السمية وشاف ديك الصورة عرف باللي يعني مطلوب الدم ديالي ومطلوب النوع ديالي، يعني يعطيوهم هذاك الكنز. المهم بقاو تيهضروا بيناتهم تيوشوشو واحد شوية، وهو يخرج هذاك الفقي ديالهم هز معاه واحد البلاستيكه كحلة، بعد عليهم واحد شوية، بعد علينا تقريبا واحد 15 متر 20 متر. حل هذيك الميكا جبد يد. الله اكبر اش هادشي، جبد يد. دارو شافو فيا، صافي شافو فيا حمرو فيا. قال لي عرفتي دابا علاش جيتي لهنا؟ قلت له ما عرفتش انا علاش جيتي. قلتي لي غادي تعالجني، قلتي لي غادي دير لي. قال لي غادي تجبد معنا واحد الكنز وغادي تمشي بحالك، وحسب راسك راك معالج، وغادي تدي معاك حتى الفلوس وغادي تدي معاك كلشي، غتمشي من هنا لاباس عليك ومعالج وكلشي. غير قال لي ما دير لنا لا مشاكل لا والو، ما تغوش ما تحاول تهرب ما. هو الا صاحبو هز ال coffre ديال 4x4، عندهم قفص فيه ديب، هداك الديب هو اللي تيكشف لهم واحد ضروري عندهم هو في هذيك الطريقة باش يجبدوا هذا الكنز. ما تعرفوا الديب شنو الدور ديالو. المهم شفت داك الشيء صافي جمد لي الماء في الركابي، بقيت نترعد ما لقيتش ما نقول لهم، بغيت نبكي بغيت نهرب ما لقيتش نهرب، خصهم تلقاو هذاك الديب غادي يفترسني. المهم هذاك الراجل هذاك الشيخ ديالهم ولا البقية ولا تيسميوه، مشى هذيك اليد مشى بعاد علينا، شعل العافية حرقها هذيك اليد تا ولات رماد. هو داك الرماد هو بيه باش غادي يكتبو هذوك الطلاسيم ديالو. شوف على خدمة كي دايرة شيطانية، حرق هذيك اليد مبقاش فيها والو، فهمتي، ولات رماد. جز داك الرماد جابو نعت لهم واحد القنت فين كاين هداك الشي اللي بغاو هما، الكنز اللي غادي يجبدو. جبد هداك الرماد رسم به الطلسم ديالو، يعني هداك الرمز ديالو باش غادي يجي. وعيطولي انا الدور ديالي هو انه غادي نقتلهم الدم على هداك الرمز باش يجي هداك الجن اللي هما استدعاوه باش يجبد به الكنز. المهم عيط لي، مشيت ضرب لي يدي من الكف، قطر لي على داك الشي، شعلو الشمع، بدا الليل تيطيح بهاد الشارع فات المغرب. مشينا مور العصر، وصلنا لتما تقربات المغرب، شعلو هداك الشمع كدا، جابو هداك الديب. شنو هو الدور ديال هداك الديب؟ الديب سبحان الله كيقولك الديب تيشوف الجن، يعني هداك الديب فاش غادي يبلاصيوه en face مع هاديك الخدمة ديالهم، فاش غادي يحضر هداك الجن اللي هما تيتسناو يجي، الديب غادي ينزعج، فهمتي، الديب غادي يبغي يقبطو، غادي يطلع له الدم، غيبين لهم بلي شاف شي حاجة، يعني شاف شي حاجة بغا يفترسها، فهمتو الدور ديالو شنو هو. المهم مشى على داك الشي، جابو هداك الديب بلاصاوه تما في القفز ديالو واحد شوية الديب بدا تيتركل و تيفركل و تي هذا بغا يخرج من القفز، فهمتي، بغا يمشي لهداك الطلسم. صافي قال لهم الفقير راه جا كنا اللي تنتسناو. صافي جا قال له حيد هداك الديب، دورو الجهة الأخرى، حلو القفز، قال له حلو القفز، تلقاو مشى داك الديب تيسبق. جباينة مسكينة، أما هو كل ما شارب ما تلقاه هرب، ما بقاش ديب. ما علينا، بقاو تيحسبوا شي حسابات، لا زيد من هنا على اليمين، لا 7 ديال الخطوات، لا 8 ديال الخطوات، لا هادي هنا غادي نحفرو. كاينين معاهم الحفارة اللي غادي يحفرو الضوء. بقينا تما جالسين، بقاو يحفرو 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 يحفرو، حتى واحد شوية تيطلعو هداك الشي ديالهم اللي جايبيننا عليه، فهمتي؟ طلع الكنز. قبطو هداك الصندوق ولا جوج الصنادق هما ولا ما نعرف. انا غير جالس تنشوف. دخلنا للطوموبيل تنشوف انا الشرجم من البعيد شنو واقع، شنو كيفان اللي تيهزو تيحطو، جابو داكشي طلعوه في الكوفر. هو يخرجني قال لي اجي انت حيد حوايجك. بقيت تنبكي وتنروب عشان ديروا لي انتوما، قلتو لي نجبد معاكم تداويوني تعطيوني، هادو ما فيهمش الرحمة. قال لي حيد حوايجك. المهم حيدت من الفوق، كنت لابس واحد التيشورت حيدتو. قال لي حيد السبرديلة. بقى تيوسوسلو شي واحد فيهم تما تيهضر معاه، فهمتي، بحال تيقول له ما ديرلوش ولا هادي، يعني بيناتهم داكشي. بقى تيشوف ويقف ما جرني الثاني حتى لهاديك الحفرة اللي حفروها شي 3 متر واقيلا، لا شتكون شي تقريبا شي 2 متر وما كامل، يعني شوية. انا باش نوصل للفوق ما بقات لي واحد 20 ولا 30 سنتيم باش نطلع. المهم جابني دفعني في هذيك الحفرة، بقيت تنرغبو تنعيطلو. قال لي الخير الوحيد اللي غادي ندير فيك هو انني ما غاديش نقتلك، غادي نخليك في هاد الحفرة هادي وانت طلع وسير بحالك الوقت اللي طلعتي. بقيت انا في ديك الحفرة هذيك الليلة، حيت صافي ديك الساعة راه قربات توصل 12 الليل، لا ما حفروه لا ما داكشي لا. صافي بقيت في هذيك الحفرة هذيك الليلة حتى الصباح، بقيت تنضارب معاها. طلعت في هذاك الخلا، ما عرفت راسي كاع فين انا كاين في الكرة الأرضية. بقيت غادي. المهم شي 6 السوايع ولا 7 السوايع وانا تنمشي وتنرتاح تنمشي وتنرتاح، حتى خرجت واحد الدوار. خرجت واحد الدوار مشيت لجيت واحد الجامع، لقيت واحد الشيباني تما جالس. شافني قال لي مالك ولدي هادي، مال حالتك هكا، حوايجك واش كريساوك واش دارولك؟ قلت له لا عمي، اجي نعاود لك القصة ديالي كيفاش دايرة. المهم هذاك الشيباني مسكين جاب لي حوايج، غسلت، شاف فيا الدم وداك الشيء، عاودت له القصة ديالي. وقول هما عارفين هاد النوع ديال القصص، حيت هما هادوك السكان ديال هادوك الجبال ديال هادوك النواحي ديما تيلقاو الناس، تيلقاو العقاب كيدير الودن، هذا كيدير الويد، فهمتي؟ يعني هداك الشيء عندهم هما ماشي شي حاجة غريبة. قال له ولدي نتايا اجي نقول لي، اجي نقول لك، قال لي دابا نتايا منين درتي هاد الشيء وهبتي الدم ديالك وداك الشيء، يعني عندهم هما قال كيما قال لي بحال خرجتي من الاسلام. قال لي دابا انت خاصك دير واحد القضية، قال لي خاصك تغسل التغسيله ديال الميت كيما تيغسلوا الميت، شي بهذيك الطريقة، يعني بحال هذيك الطريقة هي اللي تتنظفك من هذاك الذنب اللي درتي. انا اللي ما عرفتش هادشي واش كاين شرعا ولا معتقدات ديالهم ولا، يعني هذاك الراجل داكشي اللي دار قال لي شنو كيفاش هذا، غسلني مسكين هو قادني عطاني حويجات، وصلنا للطريق. السلام عليكم السلام عليكم. وهذه هي كانت القصة ديالنا. وهاد القصة هادي أنا متأكد وقعت لبزاف ديال الناس هاد النوع ديال القصص، يعني ماشي كلشي يمشي ويجبدو به الكنز، بزاف ديال الناس اللي تضروا بهاد المسألة هادي. غادي نخلي هادي نصيحة من وزارة الصحة. عمرك تدخل الفيسبوك و groupe ديال الفيسبوك شي حاجة وتنوض تحط لهم يدك، ولا تنوض تعطي لبنادم سميتك، سميت امك، الاسرار ديالك، حيت كاينين بزاف داخلين تما غير باش يصيدوا هاد النوع. عندهم هما بزاف ديال الكنوزة، بزاف عندهم. الشرط هو خصو يقلب على بنادم بحال هاد النوع، وفين تيلقى هذا هو تيدخل الجروبات تيلقاو كشفوا عليا، واحد داير يديه، واحد داير عينيه، واحد. حذاري ثم حذاري. والسلام عليكم. ولا عجبتكم القصة ما تنساوش ديروا like و abonner ودعموا القناة، وفي قصة جاية ان شاء الله قريب.